تستمر الأفراح والأعياد في بلادنا الحبيبة سوريا. بهمة جيشنا الباسل سندافع عنه ونحمي ترابه. كل عام وسوريا وأهل سوريا الحبيبة بألف خير. بمناسبة عيد الأضحى المبارك، نعايد أهلنا وأحبتنا، ونعايد أمهات شهدائنا الأبرار وجرحانا الأبطال، ونعاهدهم أن نبقى حراس هذا الوطن الغالي. وكل عام وأنتم بخير. رغم أن الوقت حالياً أعياد ونحن موجودين مواقعنا العسكرية لحتى نخلي أهالينا يحسوا بفرحة هالعيد، بهالمناسبة بنقول كل عام وقائدنا وشعبنا وجيشنا بألف خير، وإن شاء الله العيد الجاي بيكون سوريا انتصرت على الإرهاب بشكل نهائي.